نفسكش تطلع الهرم زي زمان؟ ولا انت عجزت يا انتي؟ ما بتخافيش منهم؟ انتي بتقولي كده ليه؟ بلطجية يا دينا. البلطجة مهنة، دول خيالين وجمالين وبيشتغلوا في السياحة، وأكبر مشكلة عندهم دلوقتي مفيش أي سياحة. مساء عليك النبي يا دكتور، حسام تعبان وجعان. أنا مش قلت لك ما شافش وشك هنا تاني؟ إشمعنى ده بالذات اللي بيذله قوي كده؟ أصل ده واحد من عيال بتوع موقعة الجمل. كان طالع في الفيديوز بتاعت الموقع على اليوتيوب. ده اتضرب ضرب. شفته؟ عملوه برزالة ما ادولوش أكل لحسام. عشان راح التحرير فصعب عليكي يعني. كلنا اتحرشنا. دي حاجة تخوف يعني. توعديني ما تروحيش تشوفيه تاني. إيه حكاية الهرم؟ سمعت إنك رايحة جاية على الهرم. دفعوا لك كام بقى على كده؟ ما دفعوش حاجة. أنت عايزة إيه يا فاطمة؟ ترجعي. أنا نزلت التحرير عشان أكسر الحيطة دي. كنا رايحين ندافع عن شغلنا وأكل عيشنا. أنتوا كنتوا رايحين ناويين على الشر. أنتوا رايحين تضربوا الثورة. يعني إيه ثورة يا أستاذ ريم؟ فاهمين؟ أنا هيرجع لي مجامي ومجامك. هو ده أنا الغلطان. Vous êtes un instant, le rideau de la nuit va s'entr'ouvrir sur la scène où s'est joué le drame d'une civilisation. Les personnages sont en place depuis l'aube de l'histoire, entêtés contre le sable et le vent. Et la voix du désert a traversé les siècles.